شوف اخوي، احنا عائلة free، رجاء لا تضغط عليها، هي براحتها تحب تلبس. لا لا والله، وعلمتها مكرونه مبكبكه، اسالها اسالها. هي باكر عقبه تريد تلبس شورت براحتها، يعني ايش قد تدفع وايش قد نسبتي؟ وانا بجيب لها خاتم فضة مثل هاد اول حاجه. يعني متصل عليها سناب وبالليل وتحكون على الطبخ، انت ما تخوف حبيبي، احكي وياها، دق عليها شو وقت ما تريد. لا لا، الطبخ حكوا ليش تو الساعة 10 قلت الصبح. له لا تتصل علي بالليل. لا، عيب عيب، اخوي ما يقبل. ايش قد تدفع مهر؟ دا اشوف دا اشوف ايش قد وصلت نهار اخير سعر؟ مهر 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 مهر. ابن العسل. مهر. جاي من مهر. قدام. مهر اخر واحد. اخوك هذا تبني ولا شنو تحب، صح؟ تحب السفر والهوايات والطلعه والطبه وراحة البال. راح. ست نارو، انت شنو رايك بالمواصفات يعني وهاي موافقة ولا لا؟ انا ما اجبر، تدرين بيه. اني أمورها. ما يصير. بس انا اقول لك شغله، انا اختي بالنسبة لها اهم شيء عندها تريد الاخلاق، والله اهم شيء. يعني احكي لا تستحي بابا، احكي لا تستحي بابا، احكي بابا احكي. استحي. لا لا، غمزي لي، اجري لي اجري لي اذا لا ما اسمع اخوي، والله بدكم تعطونا مهله نفكر، والله احنا ما نجبر. يلا هيا خذوا خذوا. انا اسف بس اختي شافت واحد ثاني راح مواصفاته.